أوضاع المعيشة في بلدة قلعة الحصن. شو عم تعمل هلا عند اختك؟ عم نخبز. ليش عم تخبزوا هون لما بيجيبوا لكم خبز من الفرن؟ ضرب ستير المي المازوت، الله لا يوفقه. مين ضربه؟ مين ضربه لستير؟ الشبيحة والجيش، مين بده يضرب؟ ليش ضربوه يعني؟ انه مشان ما يفوت خبز على الحصن؟ مشان العالم ما تاكل الخبز، مشان يقطعوا العالم، قال لهم يقطعوا الهواء. قد ايه صار له هلا الخبز مقطوع على الحصن؟ له أكثر من شهر. أكثر من شهر. قد ايه الحصن صار لها محاصرة؟ له شي 4 أشهر وأكثر. وعم يقصفوكم ولا كيف؟ لك قصف من جميع النواحي، الله يقصفهم. آمين. الله لا يوفقك يا بشار. آمين آمين. والغاز؟ والغاز أكثر من شهرين، لا في غاز لا في مازوت. ليش قاطعينه على الحصن تحديدا يعني؟ ليه ما قاطعينه على الوادي مثلا؟ لأنه معارضة، لأنه ضده. والوادي ليه ما قاطعينه على العيون؟ الوادي لأنه معه المؤيدين.